إن هؤلاء فروا من مكة وتركوا دين آبائهم وأعمامهم ولم يدخلوا في دين النجاشي، فسلم هؤلاء الصحابة إلينا، نحن أدرى بهم ونحن أعلم بهم. فذهبوا فعلا لكل بطريق بهدية، وقالوا البطريق اللي هم عايزينه، احنا هنكلم النجاشي، لكن قبل ان نكلم النجاشي انتوا كلموا النجاشي، قولوا دول الناس فروا من مكة وفروا من دين قريش ولم يدخلوا في ديننا، يعني المهم يميلوا النجاشي علشان يسلمهم الصحابة الذين هاجروا إلى الحبشة. فأعطوا كل بطريق هدية، وبعدين كلموا النجاشي بعد كده. فالبطاريق كلهم قالوا النجاشي سلمهم، أعطوا الاثنين دول أولاد الصحابة وسلموا. النجاشي قال لا، لن أسلمهم إليهم إلا بعد أن أسمعهم. قالت أم سلمة ولم ينزل بنا مثلها، خافوا ان هم يسلموا الصحابة لقريش مرة أخرى. فالنجاشي قال لا، لا أسلمهم حتى أسمعهم. فندبوا جعفر بن أبي طالب يتكلم نيابة عن الجمع كله، فقام جعفر يتكلم، قال يا أيها الملك. كم كان عدد الصحابة شيخ؟ نعم، الصحابة عددهم كم كان؟ الصحابة كانوا البيعة الثانية الهجرة الثانية كانوا حوالي 300. الهجرة الثانية غير الأولى كانوا كام 80، الثانية كانوا 300 تقريبا. فتكلم جعفر فبين حال الصحابة إبان يعني بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. فقال حال الصحابة كانوا يأتون الفواحش ويشربون الزور ويأكل القوي الضعيف، حتى بعث الله عز وجل النبي صلى الله عليه وسلم، فقال نعرف نسبه ونعرف أهله ونعرف صدقه وأمانته وعفافه، فدعانا إلى الله عز وجل وألا نعبد إلا الله وحده ولا نشرك به شيئا، وأمرنا بصدق